تقاليد خلت أفكار يملى أسماء، الخوف من الجديد في مجتمعنا ملوش لازمة. في البداية نصلي على كل نبي وصل أمانته، وكل رسول تمم رسالته، وكل مؤمن فينا مصدق ديانته يصلي على النبي اللي اختار. ومانيش بختلق أعصار ولا للدين سمسار، وكلامي له لغريتم ولا أسرار. بالله عليكم نصلي صلاة، عايزين نصلي صلاة شبهنا ليها أصل وفكر ومعنى، لا بعمة شيخ ولا حجاب وصليب. أنا رسولي مني قريب، صوته في جرح الوطن يجمعنا، وبحجابه يداوي كل غريب. فصلوا بينا على كل حبيب. دي كان بداية أنا ساري سمير، مفروض شاعر عامية ورحال، وده اللي جايين نقوله إن مصر مليانة 100 حاجة. واعذروني على شوية التوتر بس مصر فيها فلكلور، ودي كانت الرحلة اللي بدت بقالها النهاردة 3 سنين. كانت بسبب قصيدة كتبتها، كان نهمي للثقافة بتاعت الجنوب، وقعدت أذاكر لحد ما كتبت القصيدة، وبعدها حبيت أعمل رحلة الترحال للثقافة الجنوبية كلها، ومدت بيا بعد النوبة والصعيد كله إلى كل أجواء مصر، لأن في كل شبر في مصر لون فلكلور، لون غنى، لون ثقافة، وإحنا ثقافتنا كلها مسموعة. فعندنا مليون نوع غنى، كل فرد في النوبة بيغني الأسلوب بتاعه، كل لغوة عندهم بيغنوا الفن. وهي كانت أول قصيدة صعيدية، فلقيت ستي قدام الفن بتراعي لحميته، لمحتني وقالت لي مالك يا وليدي، ليه الهم غاسلك بميته، ليه الحزن في عينيك سنين طوال وصوتك فاقد رنته. قلت لها يمايا ده الجسم معلول وقليبي زادت أنته، والصرخة جوايا لو خرجت تنسي الغيط خضرته. وجعمست جنبيها زي ما اتعودت، وقليبي فضى سرته. سألتها سؤالات كتير، الجواب يهوز الغفير قبل الوزير، وست الواعية للكلام فهمته. وقالت لي يا وليدي أنا اللي طلعت للناصر يوم ما نفسه عن الحكم نحته، واني النهارده اللي بدعي على اللي ينشك في جتته، لا يربح دنيا ولا آخرة وتكون في جهنم رمته. يا وليدي دي بلادنا عاملة زي الفن اللي الفيران شرخته، الحاكم ناره والعة والحكومة عرصته، واحنا حبة خبيث غلابة من كتر الصهد الظهر خرمته. فز يا وليدي وسمع الاسطح اللي جنبينا اللي عمرها ما سمعته، طلع زيك شباب كتار واشرح لهم الامر برمته، وقول لهم قولة ستك العجوز اللي فيهم مش هيطلع صرخته هتكون على العرصة دفنته. وبعدها طبعا اتروقت وخسرنا شغلنا، وبعدها كان بدأت الترحال اللي كان بادئ من سينا لحد آخر الجنوب، كل حاجة فيه 2 و8 شهور، كل لون في مصر وكل غنى، النوبة و100 نوبة، الجعافرة، الأقصر، الكرابيج، كل دي ألوان غير طبعا الطبيعة. كتبت قبلهم قهوة سادة، قهوة سادة، قهوة سادة على اللي ماتوا في سنين الضباب، واللي ماتوا هم احنا
مش أهل التراب. أهوى سادة على مدينة من غير سحاب، على الغلابة اللي نسجوا أفطان الدفا من سراب. أهوى سادة على البكارة اللي تحبى الاكتئاب. أهوى سادة على الغصون الشيخة وميتها شباب. أهوى سادة والمر بيجرح حلقنا. أهوى سادة على شوارعك اللي مش قادرة تلمنا. وطول ما يا بلدي ما حلمك مش من قلبنا، وطول ما نبحة كلب فيك تهزنا، تبقى القهوة سادة والمر تحوج بزيادة. يا بلدي رفرفي وبعطري تلال البن، دوبي يموت القلوب ورجعيها مرة تحن. ده الحلم جواها بنات بضحكة ترن. يا بلدي كفانا قهوة سادة في أملك، نفسي أشوف البن مقهور بحلوك، أدوقها وأبوس حبيبتي بطعم حلمك. يا بلدي رفرفي وضميني لسربك، يا بلدي رفرفي ده حلو الطعم سرك. وبعد ما اتغربنا شويتين تعرفت على حد اسمه جهاد، كان لبناني بس مجنون بمصر، بيلف كل حتة فيها ويعمل كامب ويعرفني. قلت له الناس ما عادتش بتسأل، أنا اللي كنت موجود وكل شوية حد يسأل عليك، ما عادش حد موجود. قال لي عشان تبقى رحال وتعرف وتحس كون ميت لازم تفهم، عشان تحس الجبل، تحس الرمل، تحس البنت اللي بتغني في النوبة، لازم تبقى ما انتش عايز تدور على حد. فكتبت الغربة، غربة وبتنوح على الغريب بنداها، والندى سارح في الريح وصداها، بكيان وشارد وبكرة الحزن فقد مداها. يا غربة ليه ندهتك فقدت صباها، ليه الندهة ما عادتش حنينة وتحب لقاها. ما تردي ليه الغربة بتسيب ضناها، وانا اللي غربت وحييت في الدروب وجفاها، وغنيت لحروف اسمك وسهرت معاها. شاخت يا دنيا وما عاد منها إلا بكاها. يا غربة ده أنا اللي غيرت اسمي وصبحت غريب، وشق الحلم جوايا وجع ما يطيب. الشق شرخ، الشق صبح شرخ والحلم طالع لهيب، وعايزة لما تندهي تلاقيني بجيب. لا يا حبيبتي، لا الندى غير الندى ولا أنا صبحت حبيب. وبعد الترحال ظهرت حبيبتي، ندعت الضوء اللي بترجع على رأي الخال. وبعدها كتبت للغجرية اللي هي حبيبتي، يا بنت يم الطبع غجرية، يا بنت يم الروح غجرية، اغزلي لي من لون العينين حبة، حباية الحسد الزرقاء دي، اغزلي لي من لون العينين حبة، ونوري لي بيهم السكة، تحرسيني من الحسد بعقدك الحبة، نغمي لي من ترانيم صوتك نشيد، يهدي الغريب للوطن البعيد، ويونس اليتيم بيتم العيد، ويخرج الأماني مبتسمة. يا بنت يم الطبع حورية، اوهبي لي من صبر السنين نعمة، اقطفي لي من شعرك جزلاية تكسيني، وانا شعري كله شاب ولا جملة تكفيكي. ده وصفك عايز لغة مغزولة من دمي، وعليها آخر ندى ينطرح من فمي، معجونين بمية حلم متحرسة بكفني، وتطلع لغوة وصفك متلخصة في كلمة. يا بنتي يم الروح غجرية،
وشميل جراحك وكأنها الحنة، تنزل عليا بشاير مباركة من الجنة. ده أنا لو جالي الموت والله ما اتخبى، ما ختم الدنيا كل ما اتمنى، شعرايا وغنيوة وللحسد حبة. في النهاية أقول للي فوق وحشتيني، سبب إن بطلت الرحال إن أمي توفت، فأقول لها وحشتيني وعجزت أكتب لك حاجة. شكرا.